Chers élèves, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, أموركم تكون كلها بخير وعلى خير وتكونوا en bonne santé. قبل ما نبدا هاد لا فيديو بغيتي نقول لكم استسمح بزاف على الغياب الطويل شويه. فريمون ماشي لخاطري بعض المشاكل الصحيه وضيق في الوقت، داكشي علاش تعطلت عليكم، ولكن ان شاء الله غادي نبقى نحاول انني نصور لكم فيديو شاك جور، سينو يعني كل دو جور. دونك نبداو على بركة الله. في هاد لا فيديو هادي غادي نديرو شابيتر 4 هذا ديال لا بواط ا ميرفاي دو احمد الصفراوي. نبداو يعني كيف ما اعتدنا على الريزومي ديطايي ومن بعد منه الريزومي جينيرال. نبداو بالريزومي ديطايي. يعني في هاد الشابيتر هذا غادي تكون لا سيزون اي لو برينتون، يعني شكون هي هاد لا سيزون اللي غادي يكونوا فيها الاحداث ديال الشابيتر 4 هي لو برينتون، بالضبط في لو ديبي ديالو. هاجي من بين الحوايج اللي خاصنا نعقلوا عليهم هاد لو برينتون هاجي، حيتاش كل شابيتر و لا سيزون ديالو. لي شابيتر اللي فاتوا كنا قلنا باللي راه لا سيزون اللي فيهم هي ليفير. Sidi Mohamed et sa mère vont rendre visite Lalla Aisha, la voisine de Lalla Zoubida. سيدي محمد هو و لا مير ديالو قرروا باش انهم يمشيو عند لا فوازين ديال لاله زبيده اللي هي لاله عيشه. لاله عيشه habite dans une maison simple. يعني هنايا هادي قالها لينا سيدي محمد واللي هو لو ناراتور في لو رومان. قال في لا ديسكريبسيون ديال لا ميزون ديال لاله عيشه قال لينا لاله عيشه habite dans une maison simple، يعني دار عاديه فيها هادوك الاثاث عاديين. لاله عيشه et لاله زبيده passent leur temps à critiquer les autres voisines. يعني لاله عيشه فاش تجمعات هي ولاله زبيده بقاو كيجمعوا وكيكريتيكيو في لي زوتر فوازان او فوازين. هنايا فوازان علاش؟ لان الماسكولين هو اللي كيغلب. بقاو كيكريتيكيو سوا بالزوين سوا بالخايب. سيدي محمد écoute attentivement la conversation des deux femmes. سيدي محمد جالس حدا لاله زبيده اللي هي sa mère وكيتصنت attentivement la conversation ديال دوك لي دو فام وعلاش كيدويو. لي بونبان لي بونبان هما دوك بحال قلنا دوك الصغار، يعني لي بتي زانفون de la maison invitent Sidi Mohamed à jouer au jeu de la mariée avec eux. يعني فاش شافوا سيدي محمد جالس حدا لا مير ديالو اللي هي لاله زبيده، قالوا ليه انه يجي يلعب معاهم واحد لو جو اللي هو ديال لا ماري، يعني غيلعبوا هذاك لو جو انصامبل مع دوك لي زانفون ديال ديك لا ميزون. لو جو se termine par une dispute. علاش نقول لكم لا ديسبوت اللي وقعت؟ يعني فاش بغاو يلعبوا هذيك لا ماري ديال العروسه والعريس، ناض واحد لانفون وخوات الطراب على شي وحده اخرى، يعني على شي وحده من هذوك اللي كيلعبوا هاد لو جو هذا، وصافي ناضت ديك لا ديسبوت بيناتهم. هي فاش سمعت شي فوازين من دوك اللي ساكنين في ديك لا ميزون داك الصداع ديال دوك لي زونفون وطلعت. Les deux femmes chuchotaient dans un coin. يعني لاله زبيده، لي فام المقصود بهم هما لاله زبيده و لاله عيشه. chuchotaient dans un coin. chuchotaient يعني هذا كيوشوشو في واحد القنيته. هنايا غادي نفهموا بان سيدي محمد لو ناراتور فاش قال لنا لي دو فام شوشوتي دون ان كوان، يعني ما سمعش داكشي اللي قالوا. Après le retour de مولاي العربي les femmes se séparent provisoirement. يعني فاش جا مولاي العربي اولا سمعتو لاله عشاجه اللي هي مرتو،
مشات عنده يعني باش هي فاش هضروا في واحد الموضوع غادي نشوفوه ان شاء الله. ما غاديش ندويو عليه بالتفصيل في هذا لو شابيتر هذا، غادي ندويو عليه في لو شابيتر 5 تما فين كاين التفاصيل ديال داك الموضوع. لاله عيشه commence à pleurer après avoir parlé avec son mari. يعني فاش دوا معاها لو ماري ديالها اللي هو مولاي العربي لاله عيشه commence à pleurer. دونك الموضوع نقول لكم الخلاصه ديالو هي انه مولاي العربي طراو ليه دي بروبليم مع هذاك لاسوسيي ديالو اللي هو سميتو عبد القادر. لاله عيشه commence à pleurer après avoir parlé avec son mari. Le narrateur entend le mot pacha. يعني سمع فداك التشويش ديالهم سمع هاد لو مو باشا. هو الباشا. La nuit, le père vient chercher la mère et son fils. Le père اللي هو المعلم عبد السلام جا كيقلب على لاله زبيده وسيدي محمد. Le lendemain, لاله زبيده raconte à son mari la cause du chagrin de لاله عيشه. يعني الغد ليه لاله زبيده بدات كتعاود هذيك لا كوز دو شاغران دو لاله عيشه، يعني شنو طرا المولاي العربي مع عبد القادر المعلم ديالو عبد القادر. Le narrateur est toujours occupé de sa boîte à merveilles. يعني هذاك احمد الصفريوي او لا اللي سميتو سيدي محمد هو توجور اوكيبي تفكري في لا بواطا ميرفي ديالو، في دوك الاشياء اللي حط في لا بواطا ميرفي ديالو. Le narrateur se rappelle d'un moment où son père raconte l'histoire de عبد القادر. في الاخر ديال هذا لو شابيتر هذا بدا لو ناراتور اللي هو سيدي محمد كيتذكر لينا بعض لي زيستوار اللي كيعاود الاب ديالو على عبد القادر لي بيسيي اللي كان عندهم ديك الساعات. هنا فاش قلنا كيتذكر يعني راه سيدي محمد لادولت se rappelle de Sidi Mohamed l'enfant. Le résumé général. Dans les premiers jours de printemps, لاله زبيدة rend visite لاله عيشه. يعني كيف ما قلنا باللي لاله زبيدة مشات عند لاله عيشه وفي الشابيتر ذكروا لنا انها دات معها بعض الاشياء اللي عند لاله عيشه، يعني داكشي ديال لا نوريتور يعني التقديه. سيدي محمد joue avec les enfants de la maison. سيدي محمد مشى باش يلعب مع لي زونفون ديال لا ميزون ديال لاله عيشه. اتونسيون راه لا ميزون ديال لاله عيشه هذيك. مي لو جو se termine par une dispute. لو جو تقلب لديك لا ديسبوت هي اللي ذكرنا قبيله ديال ان شي واحد فيهم خوار الرمله على ولا التراب على شي وحده اخرى من دوك لي زونفون وصافي بدات ديك لا dispute entre les enfants. لاله عيشه raconte ses malheurs à sa voisine. لاله عيشه بدات كتعاود هي فاش بدات تبكي وكتعاود لا فوازين ديالها اللي هي لاله زبيده لي مالور ديال مولاي العربي et son associé عبد القادر. سيدي محمد ما بغيتش نذكر يعني دوك لي مالور شنو هما يعني بالضبط داك بغيت نقولهم في الشابيتر اللي جاي اللي هو الشابيتر 5 حيتاش تما فين كاينين مفصلين. سيدي محمد se rappelle des histoires de عبد القادر ليبيسيي. وهنايا كان النهايه ديال هاد لو شابيتر ديال ان سيدي محمد بدا كيعاود لينا في الاخر ديال لو شابيتر على بعض لي زيستوار اللي كان كيعاود عبد القادر ليبيسيي. وقال لنا بلي عبد القادر ليبيسيي كان هو ما عندوش اسي ديك كليون، كان عنده غير شويه ديال دوك الكليان اللي كيجيو عنده لهداك الحانوت ديالو، ولكن كانوا عنده لي زامي بزاف اللي كانوا كيسمعوا ليه لداكشي اللي كيقول وكيسجلوا. هادشي علاش سيدي محمد سو رابيل دو عبد القادر وكيعاود لينا عليه بعض الاشياء بحال هكا. كانت هذه هي النهايه ديال لو شابيتر 4.
الصراحة هاد لو شابيتر 4 عاد باش بداو عندنا لي زيفينمون ديال بصح ديال لا بواط ا ميرفي. قبل ما نسالي لكم لا فيديو بغيت نقول لكم الا كانت عندكم شي ملاحظه او شي سؤال كونسيرنون هاد لي شابيتر او لا بواط ا ميرفي اون جينيرال، بغيتكم تقولوه ليا في لي كومونتير غادي نجاوبكم. سينو جيو عندي لاباج انستغرام ديالي اللي كنخلي لكم في لا بواط دو ديسكريبسيون، وقولوا لي الاسئله اللي عندكم في البريفي وغادي نجاوبكم. الا كانوا اسئله بزاف غادي نجاوب واحد لا ريبونس كوليكتيف في ستوري. اي بون، نتمنى ان لا فيديو تكون نالت اعجابكم، وشكرا على المشاهده. وما تنساوش انكم تخليوا لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. هادشي اللي كاين.